السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم جميعا، يا رب تكونوا دايما بخير. أنا النهاردة فيديو جديد هنتكلم عنه، فالف نيسان صني ان 17. طبعا النهاردة هنعرف هي ازاي بتتفك وايه هي الأجزاء بتاعتها. طبعا دلوقتي احنا بنفك مسامير الفالف بودي اللي هي يعني بتشوفها أول ما بتفك الكارتير بتكون هي اللي في وشك، اللي هي مسامير الفلتر. ده الفلتر اللي انتم شايفينه. دلوقتي نبتدي نفك مسامير الفالف بودي من بعضيها عشان تتفك جزئيتين. طبعا الفالف بودي دي هي 6 سولينويد وحساس انبوت وحساس حرارة. 3 سولينويد دول يعتبر المين بريشر اللي هو الخاصين بالنقلات، والتلاتة السولينويد التانيين منهم واحد اون اوف، والاتنين سولينويد تانيين تورك كونفرتر ولاين بريشر. مع الفولvo دي فكيناها. المشاكل في العربية كانت العربية بتعمل دروب ورا وقدام، في رزعة جامدة جدا، وبيجي في الغيار التالت والغيار الرابع في لاج وهو بيجي بتمويرة. دول 3 سولينويد ودول التلاتة التانيين. طبعا السولينويد اللي هي على الشمال دلوقتي دي السولينويد الخاصة بالنقلات، والسولينويدات اللي على اليمين اللي هما الرؤوس اللي فوق دي دول خاصين بالضغوط العمومية يعتبر. طبعا كده بنفك المسامير الخاصة بالضفيرة، ودي بتاعة السولينويد. ده بلانكيه 5 المسامير بتاعته. دي الفيشة بتاعة الاي بروم، وده اللي هو فيه الداتا الخاصة بالسولينويدات. طبعا ده من فوق لازم نكون حريصين جدا علشان الفيشة ما تتكسرش بتاعته، ان الفيشة بتكون راكبة من تحت زي ما انت. دي شكل الضفيرة. دي الفالف بودي زي ما انتم شايفينها كده. بصوا الزيت نازل منها وحش جدا. وده طبعا نتيجة السخونية اللي بتحصل في الفتيس. طبعا التلاتة الطوال دول في اتنين يركبوا مكان بعض، ولكن في واحد مينفعش يركب مكان التاني اللي هو ال NL.
ده بيركب في جنب لوحده، والاتنين التانيين تقدر تبدل منهم عادي. وده دراع التلات يعتبر، اللي هو بيتحكم فيه العصاية بتاعة الفتيس، اللي هو البي والار والان والدي والتو والال. وانا مش فاكر هنا في الفيديو انا كنت عملت تيست للسولينويد ولا لأ، ولكن هقول لكم كانت المشكلة في الاتنين سولينويد اللي هما اللي على الشمال، في الطوال دول. عشان بس لو الفيديو كان هيخلص وانا ما عملتش تيست للسولينويد، تبقى انتوا برضو عارفين المشكلة كانت فين. يعني بحب اشارك معاكم كل حاجة بصراحة، بحيث ان مفيش حاجة تسقط ان شاء الله الكل يستفيد. دي منظر البادي من جوه. طبعا المفروض ان احنا بننظف وبنراجع على السبول فالفز اللي انتوا شايفينها، وبنراجع على كهرباء السولينويد تكون مظبوطة، وإن شاء الله أكون قدرت أفيدكم. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة، وتابعوني في الفيديوهات الجديدة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.